اذا احنا عندنا pipe، لحد الان احنا ما حكينا عن ال losses في ال pipes، لكن باي بشكل عام اذا عندي اي pipe حتى لو ما كانش orifice، اي pipe فيه flow وفي له internal diameter وفي له سرعة من هون V، وهذا ال liquid اللي هون له density rho وفي له viscosity mu، viscosity اللي هي هون بالحالة هاي absolute viscosity او dynamic viscosity، و rho هي ال density، وهذا هون ال internal diameter of the pipe، وهاي هون speed of the fluid، وهذا طبعا له طول معين ال length. هي السؤال اللي احنا بنساله، بنقول هذا ال pipe على length L قديش راح يصير في عندي drop في ال pressure او drop في ال head. اذا السؤال what is the drop، او اذا بدك تحط بين قوسين loss in pressure or هذا كمان permanent loss. هذا ال loss راح يروح على شكل friction، friction راح يتحول ل heat و losses بال system. okay، اذا هذا هو السؤال اللي احنا عم نساله هون، عم نقول قديش قديش راح يصير ال loss. طيب بصير انا احكي head او pressure بشكل متساوي، بقدر احول بينهم. ايش ال parameter اللي بدي حتى احول من head ل pressure؟ two parameters، rho g، مش هيك؟ بضرب rho g في ال head بعطيني pressure، ما فيش مشكلة. فبقدر احكي عن pressure، بقدر احكي عن head، بس لازم اعرف ايش rho تبعت ال liquid اللي احنا بنحكي عنه من هون. هي السؤال اللي بنساله، مش بنسال السؤال لو عندي length معين 10 متر او 20 متر من هذا ال pipe وال fluid ماشي فيه في سرعة معينة وله internal diameter وفي له ال fluid هذا له viscosity معينة و density معينة من هون، هل بقدر احسب قديش انا خسرت من ناحية pressure؟ في 5 steps رح نتبعهم. الخمس steps هذول، اول step بنعملها بنحسب find the Reynolds number او calculate the Reynolds number. وال Reynolds number نحن بنرمز له بالرمز n r من هون، وهو راح يساوي V في D في rho على nu، او بيساوي V في D على rho على mu على rho، او بيساوي V في D على nu. بعرفش هاي احسن رسمه انا بقدر ارسم لها اياها اللي هي. وايش كانت mu اذا متذكرين؟ ال absolute او ال dynamic viscosity، absolute او dynamic viscosity، rho اللي هي density، V اللي هي speed، و D اللي هو ال internal diameter، مش هيك؟ وهاي صارت ال kinematic viscosity، متذكرين وحدتها كانت square meters per second. okay ماشي، واضح هذا؟ اذا هذا عندي ال Reynolds number. الشغل اللي اشتغله رينولد ايش وجد؟ وجد انه هو صار يعمل تجارب على pipes مختلفة حسب التجربة اللي احنا شفناها بالفيديو. من التجربة اللي شفناها بالفيديو في واضح نقاط معينة راح يصير ال flow turbulent، راح يبدا يختلط المحلول الملون بالمي الصافية، وعند نقاط معينة واضح انه المحلول عماله بيمشي منفصل تماما عن ال liquid من هون. فهدول عمل تجارب كثيرة، وغير V وغير D وغير rho وغير mu، وجد النتيجة النهائية انه اذا n r كانت اقل من 2000. طبعا خلينا نطلع اول شيء على ال units تبعت هاي، ايش تطلع عندي ال units هون؟ المفروض انها تطلع، المفروض انها تطلع dimensionless. خلينا نشوف اذا هذا صحيح. عندي V ايش وحدتها؟ ناخذ V capital D على nu. V ايش وحدتها؟ meters per second، و D meters، و nu meter square per second. فهدول مش، فهاي ال quantity n r is dimensionless. فاذا كانت nr اقل من 2000 شو بيكون ال flow؟ laminar. اذا كانت nr اكبر من 4000 معناها ال flow turbulent. كقاعدة عامة مين اللي بيعمل losses اعلى؟ turbulent flow. فال turbulent flow، فالاحسن اني احاول اتجنب ال turbulent flow. ايش الاشياء اللي ممكن اعملها حتى اخفف من nr من هون؟ ال speed. Speed طبعا، اذا خففت ال speed، فمثلا reducing speed reduces n. Okay. ال roughness لل pipe. نعم. ال roughness لل pipe. ال roughness لل pipe بس بحاله ال turbulent flow.